هي باش غادي نصيد حفيظ الطعارجي. ما تحقروهاش، بقاو معايا. هاد بوق الكبرانات اللي مصدع عليكم راسكم، انا غادي نهنيكم منه. بيميكا ديال النفحه غنشدو قيطي. بان عليك الامانة سي حفيظ الطعارجي، اليوم تكره راسك. ها هو جاي. شوفوا شوفوا خونا الطعارجي طاح في النشبه. هز وليدي هز، ارى ليا ديك الباله اليوم نفلق بوه. هاك الفقيرة دموك. عجباتكم هاد اللعيبة ياك؟ ايوا ديروا like ومتابعة وبارطاجيو مع صحابكم وبقاو معايا نمشي ندفن هاد بوق الكابرانات. ايوا فين هي ديك القفوزيه ديالك اللي كدير في المنشورات يا ولد الرائعة؟ مصيدك بميكا ديال التنفيحه، اليوم نديرك ضحكه. حيد دوك الحوايج، حيد، وقول الصحراء مغربية من طنجه لقويره. الصحراء المغربية، الصحراء المغربية، ديما مغرب. هذا هو حفيظ زغيده اللي مصدعين لينا به راسنا. هذه في خاطر جميع المغاربة اللي طلعتي لهم في راسهم يا المريض. الصحراء مغربية، الصحراء مغربية، خذوا حتى الشرقية والغربية، غير خليني نروح عندي مراتي ولادي ربي يخليك. لا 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 القرعة لا، ما بغيتش يوقع لي بحال شنقريحه. جيتي عندنا لمراكش في 2016 وتهلينا فيك، قوم ما تعرفوا لا ملح لا طعام، مساميم وغدارين. انا غادي نوريك. فاش بديتو تربحوا في دور المجموعات كنتي كتشكر في التنظيم يا ولد الرائعة، غير قصاتكم نيجيريا رجعتوا تحاربوا في المغرب باش تخسروا ليها العرس. هاد المسخوط سخفني يا الخوت ومازال قلبي ما بردش، ما كرهتش نحرقه ولكن بغيت نخليه عابرة. غنمشي ندفن بوه. هذا هو راس الافعى اللي داير هاد الفتنة كاملة، اقسم لكم بالله. اليوم ندفنوا مع خوتو الافاعي باش نهي البلاد والعباد من السم ديالو. هاك الفقيرة دمو. هانا هنيتكم من هاد ولد الرائعة. ما تنساوش ديروا like، تعليق ومتابعة، وتسناو حلقة رئيس الكاف موتسيبي.